اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الجهاد والمجاهدين. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. ربنا انجي إخواننا من سد الكفار. ربنا انجي إخواننا من سد الكفار. اللهم عليك باليهود. اللهم عليك بالهندوس. اللهم عليك بالنصارى. اللهم اهلك الظالمين بالظالمين. اللهم اهلك الظالمين بالظالمين. اللهم اقبل اخواننا في كل مكان. اللهم احفظ اخواننا في كل مكان. اللهم انصر الجهاد والمجاهدين. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر المجاهدين في غزة. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم افتح لهم فتحا قريبا. اللهم افتح لهم فتحا قريبا. اللهم افتح لهم فتحا قريبا. اللهم انصرهم بجنود الملائكة. اللهم انصرهم بجنود الملائكة. اللهم طهر قلوبنا من النفاق. اللهم طهر أعمالنا من الرياء. اللهم أجرنا من النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم أنت قوي ونحن ضعفاء. أنت غني ونحن الفقراء. نشكو إليك ضعف قوتنا وقلتنا واننا على الناس يا رب العالمين. اللهم اشف مرضنا ومرض المسلمين. اللهم اشف مرضنا ومرض المسلمين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ونعوذ بك من شرورهم. الله نسألك علما نافعا قلبا خاشعا لسانا ذاكرا عملا متقبلا رزقا حلالا طيبا. اللهم أصلح بيوتنا. اللهم أصلح أولادنا. اللهم أصلح أولادنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. ربنا لا تخزنا يوم القيامة. ربنا لا تخزنا يوم القيامة. ربنا لا تخزنا يوم القيامة. ربنا آتنا في الدنيا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. صلى الله على النبي الكريم.